الصيحة التي عمت على مصرنا جميعا ليلة أمس حينما دخل السيد رئيس الجمهورية إلى الكاتدرائية لتقديم التهنئة ليس للأخوة المسيحيين ولكن لكل شعب مصر. لفتة أسعدت كل المصريين، رسالة حب وتضامن لكل المصريين. كل من شاهد دخول السيد رئيس الجمهورية إلى الكاتدرائية وفرحة الإخوة المسيحيين بهذه اللفتة أسعدت الشعب المصري كله. كل الكلمات التي سبقت كلمتي تتحدث عن روابط الأخوة والمحبة، وأقول أن هذه ثوابت أيها السادة، هذه ثوابت لنا نحن جميعا المصريين، ولن يستطيع أيا من كان أن يؤثر في هذه الثوابت، وهي وحدة هذا الشعب، ارتباط هذا الشعب بتراب وطني، حب هذا الشعب لمصرنا الحبيبة. وأنا بشكرك يا قس بنيامين على إن أنت كاتب على التورتاية اللي هنقطعها بنحبك يا مصر، ودايما إن شاء الله إن شاء الله كلنا هنستمر نحب مصر، لأن فعلا مصر تستحق مننا كده، فعلا هنفضل نحبها، وطالما بنحب مصر يبقى كلنا هنحب بعض، وإن شاء الله بنحب بعض وهنستمر نحب بعض. دايما في هذه المناسبة ومن أيام ما كنت في بورسعيد بقول يا سادة ما تقلقوش على بلدكم محفوظة من ربنا، مصر محفوظة من ربنا. ويمكن دايما في الاحتفال من 7 يناير بقول ان ربنا اراد انه يثبت ان مصر هي بلد الامن والامان حينما امر السيدة العذراء مريم البتول ان تأخذ وليدها الى بلد تتوفر فيه الامن والامان، فامرها ان تاتي الى مصر. لماذا لم يامرها ان تتجه شمالا الى الشام؟ رحله يوم كانت هتبقى موجوده في الشام، او تتجه شرقا الى بلاد الرافدين، رحله 3 ايام كانت هتكون هناك في بلاد الرافدين دجله والفرات، وكانوا حضارات قائمه ومدن وكل شيء، ولكن أمرها أن تأتي إلى مصر في رحلة استمرت 3 أشهر قطعت خلالها صحراء سيناء وكانت صحراء جرداء، حتى أتت إلى مصر واستقر بها المقام 3 سنوات وشهران، وفي مقولة أخرى 3 سنوات و3 أشهر. لماذا؟ لأن الله حافظ هذه الأرض، حافظ هذه الأرض، ولذلك أنزل في كل كتبه المقدسة ما يدل على أنه سيظل حافظا لهذه الأرض إن شاء الله. نحن المصريين الذين نبتنا من تراب هذا الوطن تعرضنا لغزوات كثيرة، ولكن لم يستطع أي غاز أن يفتت الشعب المصري، وقد مررنا بأزمات، ونعود متوحدين تماما مسيحيين ومسلمين، وإن شاء الله سنظل
إن شاء الله سنظل وسيتزداد روابط المحبة، روابط الأخوة. نحن أخوة في هذا الوطن، نحن عشاق تراب مصر، نحن الذين نضحي من أجل الحفاظ على وحدة هذا الوطن. وهذه إرادة الله يبثها فينا جميعا حتى نتكاتف، حتى نتحد، لنحافظ على شعب مصر، لنحافظ على ثرى وتراب هذا الوطن. أقول للجميع كل عام وأنتم بخير، كل عام ومصر بأمن وأمان وتقدم، كل عام وكل المصريين متآلفين متحابين لهدف واحد هو الحفاظ على مصرنا الحبيبة. نيافة الأنبا سوفيلوس، مرة تانية بقول لك كل سنة وأنت طيب، ومتشكر على اللفتة الجميلة، ودايما إن شاء الله لقاءاتنا تكون لقاءات المحبة، لقاءات الخير، لقاءات التآخي، لقاءات لصالح مصرنا التي تحتاج منا ذلك. مصر تحتاج منا العمل، تحتاج منا التضحية حتى نحافظ عليها. اسمحوا لي ان انا بهني ولادي واحفادي اللي استقبلوني وانا داخل، واقول لهم كل سنه وانتم طيبين، ويا رب دايما الخير لمصر. شكرا. واسمحوا لي في النهايه ان احنا دايما بنردد شعار وبنقول تحيا مصر وبنحبك يا مصر. شكرا. كل عام وانتم بخير.